TequilaTeam.net HELLSING Mad Brothers، العميد Moment، Mister بوزا. جهزت مدافع كاملة على العراقي قتله، جهزت مدافع كاملة على العراقي قتله، جهزت مدافع كاملة على العراقي قتله، سموم النار حاملة لقتل العدو عاملة. هل تظن نفسك كبير وانت هتسب الكويت؟ اغتصب ديرتك كل صغيرة وانت منزل راسك، تفاشل و diss ك افشل من ردود مجاملة، ما حبوا يجرح المشاعر رقيقة ضاحلة. اللعبة عليك انت صعب لانك انت تحديت انسان بقبضة ايده يقدر يكتم انفاسك. سبب الحقد اللي فيك ديرتك الحين مستحلة، تحت استعمار امريكي واحنا باحلى حلة. امشي حرب الشارع ما اترقب اي طلقة غدر، اما انت تغدر باخوك لاجل تعيش بالازبلة. قبل لا طالع عيوب غيرك شوف نفسك واتعظ، شلون تقول فضيحة وانت شعب يذبحون بعض؟ المثل يطبق عليكم انه بتموت من القهر، اللي بيته من زجاج ما يرمي الناس بحجر. من البداية للنص، من النص للنهاية، قلوب عراقي انت اصلا خسر كل حروبك. صعب الكويت يعني انت جثة بالجناية، تنزل اغنية والجمهور هم اصل قلوبك. ادري انك انت ناطر مني كل الباقي، انا لو بين الواحد انادي عراقي. اسمع يا ولد البصرة، اسمع يا ولد الطقاقة، كلماتي تقطع ال beat وتكون عليك شقاقة. انتم مال هالمستوى انتم، استغفر الله، انتم حدكم شارع المطاعم. Moment. Let's go, let's go. ياكم باغنيتي افهم الناس مو راضية تفهم، يسبون ولما ارد اشوف انفسهم تزيد منهم. دامك تسب لازم تتوقع شنو النتيجة، وربي مو شاد عليكم ماخذكم بس تمزيجة. الوافد منكم يشوف الكويتي ينسطل، ينطق باي حرف الكويتي ينيشن ببطل. تسبنا عبالك بتفوز، you are nice actor. لما يرجع المدرس سأله سالفة ال corrector. نظام ارهاب انحاش من فتحة التهوية، جايب طاري النشلة شنو ما عندكم اي ادوية؟ ديرتكم قذرة مليانة من النفاق، ما حد ضيع ديرتكم غير وصاخة الاخلاق. اقصفك بكلامي كالناس لحم الموس محسوس، شلون بلد متروس من النفط ما فيه فلوس. ياكم القصف الكويتي يعني انحاشوا وتغطوا، تبيها نقلبها اعراقي طو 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 طو. من وده قايش معانا، الراب الكويتي دوم عالي شانه، ما top في مجالنا، الراب العراقي ماصحين زمانه. من وده قايش معانا، الراب الكويتي دوم عالي شانه، ما top في مجالنا، الراب العراقي ماصحين زمانه. يا عراقي رابر كويتي بيحطم لك احلامك، خليك واثق اني ماني ناطر ردك بنطر استسلامك. كل عراقي يتمادى على الكويت راح نخضعه، واللي يتمادى بالشطي زبشن بصدام وربعه. خلكم بحدودكم الملعونه لا تتحدون، شلون تسبون الكويت وانتم قذرة هذا الكون. العراق ريق يسبون هذا اللي باقي، يا قذر دقق باسلوبي الراقي خليك صاغي. يا كيل او يا الصيدة مسوي نفسك انك طاغي، وبوشم واحد اخليك تقط موال عراقي. من بين طلقات الاستقلال الامريكي طلقت اللي بتخطفك، شيل اشكالك الوسخه لان الرب يرفضك. شلون ترفع خشمك علي يا حمار احسن لك نزله، العراقي يعتبر خليجي والله فشله. الحرب بين الكويت والعراق شكو طاري النشله، قال حق ربعه سبوا الكويت ربعه قالوا من وده قايش معانا، الراب الكويتي دوم عالي شانه، ما top في مجالنا، الراب العراقي ماصحين زمانه. من وده قايش معانا، الراب الكويتي دوم عالي شانه، ما top في مجالنا، الراب العراقي ماصحين زمانه. ايش رايك بشنب صدام يوم نشط على طيزك يا حمار؟ والله قالها سايكلبس، تتوقع شنو؟ ايش قال سايكلبس؟ فاسوري يغني راب. انت مسخره، انت مسخره. بس هذا كافي عليك الصراحة. انا اشهد، انا اشهد. KLO ما ادري كي طزو. المهم تبي تضرط ضرط، بس صدقني هذا ردنا. بس اذا بنرد عليك يمكن نتفل، يمكن ندق لك كاسور شويه نونسك. عبيط الرد عليه باستعباط. يلا ادلف يلا.